غنتعرفوا اليوم على الضيف ديال فقره الوان. الوغ اليوم الضيف ديال فقره الوان سميتو باسكال فرانسوا، هو فنان تشكيلي مقيم في المغرب دابا 4 سنين. دونك قبل ما نهضروا بالتفاصيل نخليكم تعرفوا على الفنان ديالنا اترافيغ هذا الروبورتاج. Bonjour, bienvenue chez moi, je suis ravi de vous accueillir. Très content d'avoir fait l'exposition à la Villa des Arts avec le soutien de Tania Chorfi et Nabil Baya. Le parcours artistique que j'ai initié dans ma vie, parce que je suis un artiste autodidacte, ça a commencé assez tôt, je devais avoir 7 ou 8 ans où je me suis mis à me passionner pour le dessin. Et puis après la peinture, les arts plastiques. J'ai fait quelques études de cinéma, mais c'était un peu accessoire. Et je me suis lancé dans une production artistique à l'âge de 20 ans qui n'a pas cessé jusqu'à aujourd'hui. Avec quelques interruptions dans ma vie, je suis venu au Maroc m'installer, je devais avoir 22 ans. J'étais venu pour passer des vacances, je suis resté 2 ans. Et pour boucler la boucle, je suis revenu au Maroc, où je me suis installé il y a 4 ans. Et après un passage à Marrakech, je me suis installé à Casablanca. Et à Casablanca, je viens, avec l'aide d'amis précieux, de monter un atelier dans une ferme à côté de Médiouna, où je pense peut-être faire une école de formation pour la sculpture au Maroc. Eh bien, c'est un projet pour une sculpture monumentale. L'idée étant de pouvoir concevoir une sculpture de 4 ou 5 mètres de haut pour la mettre dans un espace public à disposition de tout le monde, dans un jardin par exemple. Et de pouvoir faire rentrer la sculpture dans l'espace public au Maroc me paraît aujourd'hui quelque chose d'essentiel. C'est à la fois une demande populaire, mais peut-être encore plus une demande institutionnelle. Je ne pense pas que la peinture s'essouffle au Maroc, il y a énormément de très bons artistes, mais c'est d'apporter quelque chose de nouveau, et quelque chose qui puisse correspondre à un patrimoine géologique au Maroc. Pour la Villa des Arts, j'ai récupéré une voiture et on m'a proposé de pouvoir m'en servir pour faire une sculpture. Or, c'était une première pour moi parce que j'étais plutôt habitué à des matériaux un peu naturels, la pierre, le bois, éventuellement le métal. Donc voilà, j'ai récupéré cette voiture et au moment où j'ai commencé à la désosser complètement, nous étions à la période des préparatifs de l'Aïd el-Kébir. Et à chaque fois que je rentrais dans l'atelier, le soir, je voyais des gens qui promenaient dans Casablanca en mobilette avec des moutons, enfin des scènes parfois étonnantes. Et je pense que le mélange s'est fait naturellement dans mon esprit. La voiture, une fois que je l'ai désossée, j'ai extrait le moteur et quand même un beau moteur 6 cylindres des années 60. Je me suis dit, voilà, ça pourrait faire aussi un objet, une sculpture, quelque chose. Et j'ai essayé de proposer quelque chose qui soit plus de l'ordre du mobilier, finalement. C'est-à-dire d'utiliser un moteur de voiture qui est dans l'imaginaire. Ici au Maroc, la voiture est essentielle pour tout le monde. Et les beaux moteurs, il y a énormément d'amateurs. Donc, c'est une sculpture qui est entre une sculpture et un objet qu'on peut poser chez soi, qu'on peut transformer en table. بعد ما تفرجنا في الروبورتاج وسمعنا باسكال فرانسوا كيهضر لنا اكثر على الحياه ديالو وعلى المراحل اللي مر منها حتى وصل لهذه المرحله اللي هو فيها اكطويلمون. دونك اللي بغيت نضيف هو انه فرانسوا باسكال كان واحد المده دابا عنده واحد المعرض في لا فيلا دي زار، هو وجوج ديال الفنانين التشكيليين اوروبيين، والموضوع ديال هذا المعرض هو النظره ديال الاوروبيين، يعني فنانه اوروبيين على المغرب.
دونك تعرفت عليه وكان اللقاء ديالي معاه اترافير هاد ليكسبوزيسيون وشرح لي النظره ديالته وكيفاش الالهام كيفاش كيجسدو وهاد لا بارتي كانت مهمه بزاف لانها يعني اوريجينال ومختلفه. مثلا كيف شفتوا في الروبورتاج كاينين هذوك لي غرافور ولا لي طابلو اللي كيبانوا الوغ قال لي بان كيفاش تتصورهم قال لك بحال كيكون غادي في الازقه ولا في الشوارع ديال الدار البيضاء هو ما عندوش طوموبيل دونك كيكون في طاكسي ولا في حافله وهذوك لي زومبر يعني بحال الخيال يعني داكشي اللي كيشوف اترافير هذيك الزجاجه ديال السياره اللي غادي فيها سي كوم دي زومبر يعني خيالات هما اللي كيكونوا اللي غيبانوا لكم اون سورت دومبر كي رومونت في لو طابلو يعني كيجسدهم في اللوحات ديالو. وعطاني مثال قال لي بحال الحلم بحال ان غيف يعني اي حاجه كتكون عميقه ويعني سي اون انسبيراسيون بروفوند كاين واحد لو ميساج يعني ماشي لوحه جميله فقط ما كاين واحد لو ميساج اللي كيبغي يبين منه كو اي حاجه في العمق كتكون خياليه يعني كتبقى غير سطحيه ما كتكونش لو ديتاي يعني بحال حنا ملي كنحلموا مثلا ما كنعقلوش على الاوجه بالضبط اللي كنعقلوا عليه هو داك لونسامبل ولا ديك المجموعه ديال الصور اللي كتكون. فعلا جميل اننا نشوفوا لوحات فنيه كتعكس الواقع المغربي ولكن بالعيون ديال شخص اوروبي اللي يلاه جا للمغرب وعاش في المغرب وقدر انه يجسد هذا الرؤيه هذه اللي ذكرتي انت. فجميل اننا نشوفوا في هذا التنوع هذا في اللوحات التشكيليه. واللي جميل اكثر حميده هو اننا كنتعرفوا على ثقافات جديده وعلى فنانين تشكيليين اكثر فاكثر دائما من خلال الفقره ديال الالوان ماشي غير الفنانين التشكيليين من خلال الفقره ديالنا ولكن كنفتحوا لما لا على مجموعه من الفنانين التشكيليين او المبدعين الاجنبيين وهذا اللي جميل وهذا هو الهدف ديالنا ان نقربوا المشاهد ديالنا الكريم من هذا الفن الجميل والراقي جدا. شكرا لك بزاف اكرام على هذه الفقره المتميزه. مازال عندنا شي جو بونس مازال غادي تقولي لنا شي حاجه على الفنان ديالنا حيت ما عندوش غير الفن التشكيلي عنده شي حاجه اخرى. هادشي اللي كنت بغيت نضيف انه هو متعدد الفنون on va dire ça comme ça لحقاش كيدير الرسم كيدير لا سكولتور يعني كينحت وكيدير لا غرافور حتى هي دونك كتاب حتى في الروبورتاج غادي يبانوا هذوك لي فورم اللي كيصاوب كلشي مستوحى من المغرب يعني انسبيراسيون 100% مغربيه وافريقيه. هو دائما يعني في لي اكسبوزيسيون في العرض ديالو كيدير لا توش المغربيه لانه مولوء بالمغرب وسورتو في لا سكولتور كيقول بان عندنا واحد البوتونسيال كبير ديال الحجر والانواع ديال الخشب يعني كاينه الماده الخام وهو جا سبيسيالمون هنا باش يحولها بطريقته ويبارطاجي مع الناس والمغاربه الرؤيه ديالته والفن ديالو. واكيد كيبارطاجي كيف ما قلتي هذا الشيء هذا مع المغاربه وكذلك كنظن حتى في المعرض ديالو ما كانش غير هو الوحيد اللي في هذاك المعرض وانما كانوا مجموعه ديال الفنانات التشكيليين. كانوا جوج ديال الفنانات التشكيليين حتى هما اوروبيين يعني هذه ثلاثه هما بثلاثه داروا هذا المعرض هذا كلهم عندهم واحد الصله حبهم ديال المغرب. دونك بحال دابا لوي دوتريف اللي حتى هو كان اكسبوزون في المعرض كيسكن في سيدي افني وعنده واحد الجرده في البيت ديالو كبيره بحال ماشي بيسين بحال المهم ان باسان فوالا حوض وهذاك الحوض فيه الحوت. دونك هذاك الشيء اللي كيشوف كل صباح فاش كيفيق كيشرب القهوه ديالته تماك هذاك هو الطابلو اللي غادي يبان في واحد مومون في الروبورتاج هو الرسم اللي راسم ومجسد. دونك كلهم كيبغيو المغرب بزاف وكيعبروا على فنهم يعني المستوحى من المغرب. فعلا وكيف ما كنعرفوا المغرب غني وحتى يعني الطبيعه ديال المغرب غنيه فاكيد كاين بزاف ديال منين يستوحيوا هذا الاعمال ديالهم وهذه الافكار ديالهم اللي كيف ما قلتي كيجسدوها لا في اللوحات وكذلك حتى الفنان التشكيلي ديالنا اللي كيجسدها من خلال هذوك المنحوتات ديالو. فاكيد غيكون عنده واحد الغنى في الافكار ديالو اللي اكيد غادي نتعرفوا عليهم اكثر واكثر مرات اخرين لان ما كنظنش غيكون هذا هو المعرض الاخير ديالو. كيف ما كنعرفوا فالمغرب غني فاكيد غيكون غنى اكثر. لا اسمحي لي حميده بغيت نضيف واحد الحاجه باسكال فرانسوا كيقوم بواحد العمل زوين في اطار لا سكولتور كيمشي للمدارس ديال الصناعيه اللي عندهم تيوري يعني عندهم لاكاديميك ولكن ما
عندهمش هذيك لا سونسيبيليتي ارتستيك، ما عندهمش الحساسيه الفنيه، دونك الحس الفني. دونك كيمشي لهذوك المدارس وكيدير الغوبيراج ديالو كيعاونهم بزاف، وكيفكر انه في لاتولي عنده واحد لاتولي في طريق مديونه تماك فين كيكون لاندستري، يعني تما فين كيصنع، كيفكر يدير مدرسه وكيقلب على الدعم باش يحاول يعطي اكثر للاجيال اللي جايه. وجميل اننا نشوفوا في حال هاد الفنانين التشكيليين اللي عندهم هاد لو سونس دو بارطاج، يعني كيبغيو يقتسموا هذيك الموهبه ديالهم وهذاك لو سافوار او المعرفه ديالهم للناس اخرين مع الناس اخرين. وكذلك جميل انه يخلق في حال هاد لي زاتولي هادو باش يعلم الناس، لان كما كنعرفوا حتى الاطفال مزيان اننا ننميو فيهم هذاك الحس الفني. الى لاحظنا بان الاطفال عندهم واحد الموهبه، ففي حال هاد الفنانين التشكيليين اكيد غادي يعاونوا فنانين شباب اكثر باش يبرزوا في الساحه الفنيه. شكرا لك بزاف على هذا الفنان اللي قربتينا منه اليوم. شكرا حميده. شكرا مروان.